السلام عليكم ورحمة الله. إذا نعتذر عن هذا الانقطاع المفاجئ ديال الفيديو. إذا نكملوا العملية ديالنا. وقفنا هنايا في 35. 35 شحال فيها من خمسة؟ قلنا هي سبعة. سبعة في 35 هي 35. كنقصو 35 من 35 تعطينا صفر، ثم ننزلو صفر. صفر شحال فيها من خمسة؟ فيها صفر. صفر في خمسة صفر، من صفر الباقي صفر. ونزل صفر. اذا دائما فيما كنزل واحد العدد خصني نزيد عدد في الخارج. ديما فيما ننزل عدد من المقسوم خصني نزيد عدد في الخارج. اذا صفر شحال فيها من خمسة؟ فيها صفر. صفر في خمسة صفر، من صفر الباقي صفر. اذا الخارج ديال هاد القسمة ديال 8500 على خمسة هو 1700. اذا المسافة اللي غتقطعها الاسعاف هي 1700 كيلومتر. ها هي كتبناها هنا. اذا نرجعوا للتمرين ديالنا، الجدول كتبنا فيه هنا 1700 كيلومتر. اذا بعد ملء الجدول اللي قمنا هنايا بهاد العمليات باش نملؤوه كامل، ندوزو للسؤال الثاني اللي هو احسب معامل التناسب. قلنا ان معامل التناسب هو اللي كيخلينا اننا ندوزو من اعداد السطر الاول لاعداد السطر الثاني، او العكس ندوزو من اعداد السطر الثاني لاعداد السطر الاول. اذا عندنا هنا خمسة، وعندنا 5 لتر كتمكننا من قطع 100 كيلومتر. باش نحسبو معامل التناسب قسمنا 100 كيلومتر على 5 لترات. اذا ها هي 100 مقسومة على 5 غتعطينا 20. اذا باش نطلع من اعداد السطر الثاني لاعداد السطر الاول خصني نقسم على 20. اذا 100 الى قسمتها على 20 غتعطيني 5. الا بغيت العكس، الا بغيت ندوز من عدد السطر الاول لعدد السطر الثاني خصني العكس ديال القسمه هو الضرب. اذا غنضرب 5 في 20 غتعطيني 100. اذا هنايا غنكتبو في 20. اذا بهاد الحساب ديال معامل التناسب غنكونوا تمكنا من اننا نجاوبوا على الوضعيه الاولى، السؤال الاول فيها والسؤال الثاني. من بعد غادي نقلبوا الصفحه نشوفوا الوضعيه الثانيه. اذا بالاعتماد على معطيات الوضعيه الاولى نكمل الرسم المبياني التالي. اذا خدينا الرسم المبياني فيه المسافه والاستهلاك. قلنا ان اول معطى كان عندنا هو ان سيارات الاسعاف كتستهلك 5 لترات. 5 لترات كتستهلكهم في كل 100 كيلومتر. إذا كلما قطعت سيارة الإسعاف 100 كيلومتر إلا وكتستهلك 5 لترات من الوقود أو من البنزين. إذا إلا قطعت 10 كيلومترات إذا تدوبل أو لا تضاعف ليا هنايا الاستهلاك حتى المسافة غادي تضاعف. إذا ضربت الاستهلاك في 2 من 5 ولا عندي 10 حتى المسافة غتضاعف تولي عندي 200. إذا 10 لترات غتمكنني من قطع 200 كيلومتر. كذلك خدينا النقطة هنا ديال 15 لتر. 15 لتر إلا استهلكاتها سيارة الإسعاف غتقطع ليا 300 كيلومتر. ثم خدينا استهلاك ديال 20 لتر غيمكننا من قطع 400 كيلومتر إلى آخره. إذا هاد الاستهلاك مع المسافة تيبقاو غاديين متناسبين حسب قد ما استهلكنا قد ما كتزاد المسافة تيبقاو غاديين. إذا في واحد الخط تصاعدي تيكونوا متناسبين. هنا بالنسبة لواحد الإشارة بالنسبة لهاد التدريجات ما خديناهمش عشوائيا، وإنما تناخدو واحد السلم. هنا درنا رطائز أنني ندير سنتيمتر واحد كيساوي 100 كيلومتر. هذا بالنسبة للمسافة. إذا كل سنتيمتر هنايا كيعطيني 100 كيلومتر. إذا السنتيمتر الأول 100، السنتيمتر الثاني 200 كيلومتر، السنتيمتر الثالث 300 كيلومتر، الرابع 400 كيلومتر إلى آخره. هاد النصف سنتيمتر اللي كاين هنايا خديت النقطة ديال 450 كيلومتر غنستهلكو فيها 22.5 لتر. إذا قسمنا هاد السنتيمتر
سنتيمتر ديال الاستهلاك، 1 سنتيمتر اللي كاين هنايا قسمناه، خدينا منه غير النص. إذا حتى الاستهلاك تا هو تيتقسم. إذا حتى هنا كاينة تناسبية، قسمنا 1/2 يعطينا 0.5. حتى الاستهلاك 5 لتر غتقسم على 2 تولي 2.5. إذا باش نزيدو من 20 زدنا عليها 2.5 لتر غتعطينا 22.5. إذا حتى المسافة هنايا في هاد نصف سنتيمتر غتقسم حتى هي. كنا كنزيدو ب100 كيلومتر، دابا غنزيدو غير ب50 كيلومتر. إذا من بعد فاش كنكملو هاد النقاط كاملة، كنرسمو النقاط، ضروري انهم خصهم يكونوا نقاط مستقيميه. كناخذ المسطره ونجمع النقاط بحيث يخرج لي واحد المستقيم اللي كينطلق من اصل المعمل، من اصل المعلم عفوا، وكيمر من جميع النقاط اللي رسمت في المبيان ديالي. وبذلك كنكونوا انهينا الدرس ديال اليوم اللي تطرق الى معامل التناسب، تعرف الوضعيات التناسب، وتعرف طريقة حساب معامل التناسب، وكذلك رسم مبيان وضعية متناسبة. إذا تنشكركم على التتبع ديالكم، تنتمنى لكم مشوار موفق في الدراسة ديالكم. ما تنساوش تدخلوا المسطحات اللي خصتها وزارة التربية الوطنية لأجل تتبع مجموعة من الدروس ومجموعة من التمارين اللي تينشروها الأساتذة. وكان معكم الأستاذ نور الدين القوران، مجموعة مدارس ولاد مراه، إقليم فقي بن صالح. شكرا وإلى اللقاء.